السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة شيوات وأفكار أم ملاك مع فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحوال جيدة وتكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا. يا ربي اليوم أنا راني ما نكذبش عليكم، عندي دازت عليا تمارة، سيقت الدار، حيدت الطلامت، مسحت الغبرة. المهم ما كاين ما نقول لكم. دابا نقلب لكم الكاميرا تشوفوا راني عاد غادي نلمط، يعني راه مازال عندي كل حاجة مازال ما مرتبهاش بلاصتها. راكم عارفين هاد العطلة الوليدات كيكونوا في الدار، فلا بد ولا بد كيكرفصوا وما عندنا ما نديرو. هادشي اللي قسم علينا الله، حنا ربات البيوت يعني بصراحة كيكون عندنا واحد الحمل اللي هو ثقيل ثقيل بزاف، واللي كديريه اليوم كتعاودي له غدا، نفس الروتين، نفس التماره، نفس الشقة. الله يعاوننا ويعاون جميع الامهات يا ربي، وتسمح لينا من الوالدين. هادشي اللي نطلبو. قبل نصليو على الحبيب جميعا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. خوتي واحد الدعاء فيما تصليو ولا فيما تكونوا قاعدين، فيما تكونوا واقفين، دعاء ان شاء الله ربي يرحمنا بالشتيوه من عنده يا ربي، ويرحم هاد الصبيان، ويرحم البكمات. هادشي اللي كاين، كنتمنوا من ربي يرحمنا برحمته يا ربي. خواتي خواتاتي، كيف ما قلت لكم فراني انا يا جيت نلمط الصاله وقلت نتشارك معكم هذا الفيديو هذا. والله العظيم ضغط وانا نجلس، قلت خليني بعدا ندير واحد الفيديو مع خوتي العزاز وخواتاتي العزاز اللي كيتبعوني وكيبغيوني، وحتى انا كنبغيهم من القلب. كنتمنى تزيدوا تدعموني وتدعموا القناة ديالي الا كيعجبكم المحتوى بطبيعة الحال. وانا غندور لكم الكاميرا باش تشوفوا الروينه ديالي، ولكن ان شاء الله دابا كلشي غادي نردو يعني بلاصتو، كلشي غادي نتولو، كلشي غادي نستفو بلاصتو ان شاء الله. غادي تولي الدار هكا ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا، انا غنقلب لكم الكاميرا. شوفوا البنات، هانتوما شوفوا واش كيتسناني. دابا غادي نلمط الصاله، ودوك الطلام تصبنتهم، غسلتهم يعني نشفوا راهما، كلشي مسحته من الغبرة، كلشي يعني الوسيزدات كانوا عندي، يعني المخاد كانوا عندي نقيين، غير الطلامط اللي طاشاو ليا، راكم عارفين الوليدات يشدوا بيديهم وصافي. هنايا عاوتاني نظفت البيوت كذلك حتى هما، بيت الجلاس وبيت النعاس. هنايا غادي نرجع كل حاجة بلاصتها ان شاء الله يا ربي، وانتم معايا وغادي تشوفوا كلشي ان شاء الله. انا شاركت معكم. دابا غادي نبدا نلمط وانتم معايا. اخيرا البنات من بعد ما كملت، والله الا سخفت، والله سخفت البنات. لمطت هاد السديدات، واخا تشوفوهم اللي قلتها راهم قلال، ولكن هانتوما شوفوا الصاله من بعد ما تنظفات، وسديت الزاج ديال السرجم، هودت ال rideau، مسحت يعني الغبره، la nappe ديال الطبلة حتى هو صبنتو، يعني كلشي غسلتو. كيف ما قلت لكم يعني هاد العطلة كانوا الوليدات والله الا كانوا كيلعبوا ما خلاو لي حتى شي قنت. نتوما تشوفوا هذه الصاله بعد ما نظفتها، هانتوما باش تعرفوا اختكم راها عيات. هذا ال séjour حتى هو يعني كلشي في التاريخ كما يعني هاد الزربيه هذه ديال عندي ديال بيت الكلاس غير خرجتها، درتها هنايا في ال séjour، بما ان شاء الله ناخذ زربيه اللي تجيني مع les fauteuils، حيت les fauteuils روميين ودايره لها زربيه يعني بلديه، فغادي ندير لهم يعني زربيه اللي تناسبهم ان شاء الله يا ربي. كما كنقولوا على تيسير الله وصافي. هذا هو يعني كلشي نظفتو. وهذا هانتوما شوفوا تبارك الله كلشي رجع كيشعل. صراحة واخا كنعيا وسميتو، ولكن ولا بد نديرو ال courage ونوضو. والله العظيم الى اش غنقول لكم، الى يعني عيانه وما شكيتش عليكم كيف ما كنقولوا، ولكن درت ال courage وقلت نوض. كما كنقولوا حنايا ندوزو على الحالة. وهذا ما كان خواتاتي، وبقاو معايا مازال الفيديو ان شاء الله طويل. كيف ما كتشاهدوا معايا البنات، من بعد ما ساليت يعني الدار، لمت السدادر كما شاهدتوا معايا، رتبت كل حاجة رجعتها بلاصتها، رجعت الدار صراحة نقية ورجعت كتشعل. فانا كرتاح بزاف لما كنشوف الدار مجموعة ونقيه، كرتاح صراحة، كيعجبني الحال. ووليت للكوزينه، فالكوزينه وجدت غدا خفيف بالزربه، والمساند الرسمي ديالنا هو الكوكوط صراحة. فوضعت اللحم ديالي في الكوكوط وزدت عليه بصله، حكيت مطيشه، الثومه، المعدنوس، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، عرق، شوية ديال القرفه، شحرت كلهم يعني الكل، وسديت كوكوط على اللحم بعد ما سلقت الخرشف شوية، عاد ضفتو هو وخيزو، وحصلت على هاد المريقه هذه اللي صراحة جات لذيذة بزاف. والله البنات ما شهيتكم، جات زوينة. وكذلك صاوبت شلاضه بالزربه، البربه كانت déjà عندي مسلوقة يعني في الثلاجة، فسلقت بطاطا وخيزو، و la mayonnaise توا كنت مصايبته عندي في المنزل، يعني la mayonnaise منزلي صافي. وهذا هو الغديوه ديالنا كما كتشاهدوا معايا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم وب les likes ديالكم، ما تنساوش تابوناو في القناة وتفعلوا الجرس، فضلا وليس امرا، وجزاكم الله خيرا. فمن بعد ما غادي نتغداو، غادي نرتاحوا واحد شوية وغادي نخرجوا الوليدات، غادي نديوهم، بغاو يتفرجوا شوية، ويعني في واحد التشكيلة ديال les clowns، هكايا داروها لهم، ف زوينة بزاف. وبحال هكاك الوليدات يخرجوا كما كنقولوا حنايا يفوجوا شوية، واحد المتنفس يديروه بحال هكاك مرة مرة للوليدات، زوين بزاف. غادي نشارك معكم لقطات في الاخر ديال الفيديو، بقاو معايا وتابعوا الفيديو حتى الاخير. فكيف ما كتشاهدوا معايا، حنا كما قلت لكم يعني جبنا الوليدات يفوجوا شوية وكيعجبوهم هكا يشوفوا les clowns، فهاد المناسبة داروها لهم، مناسبة ذكرى المسيرة الخضراء، فمزيانه. وكان دازت واحد العشية اللي هي زوينة، الوليدات فرحوا، نشطوا، شطحوا معاهم، تصوروا معاهم، يعني والله مع يعني بصراحة شي حاجة اللي هي زوينة للوليدات. الثمن الدخلة يعني ماشي بزاف، 30 درهم للواحد، والام ولا الاب ما يخلصش، فقط الوليدات. وكانت القاعة عامرة عامرة صراحة، كاع الوليدات حضروا، كاع اللي في المدارس حضروا صراحة. كانت واحد العشية زوينة بزاف كيف ما قلت لكم. وانا قطعت الصوت، فما بغيتش يعني نخلي الصوت الاصلي لان كانوا دايرين الموسيقى، فبلا ما يجيني حقوق الطبع والنشر. وغنقول لكم الى فيديو قادم.